مرحبا بكم. الطيور تتواجد في كل مكان في العالم وبأشكال وأحجام مختلفة وألوان مختلفة. أحيانا يكونوا بألوان زاهية تميزهم وتضفي عليهم صفة الجمال، وأحيانا لا يستطيع الطيران مثل البطريق على سبيل المثال. في الأيام السابقة كنا نبحث في الإنترنت لكم عن أغرب الطيور بينهم على الإطلاق، بداية من طائر أبو مركوب إلى طائر فم الضفدعة. في هذه الحلقة نستعرض معكم أغرب 5 طيور في العالم على الإطلاق. ولكن قبل أن نبدأ ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذا النوع من الفيديوهات. خامساً، طائر أبو مركوب. يمتلك طائر أبو مركوب واحداً من أكثر المناقير تميزاً وسط عالم الطيور، ولكن ذلك المنقار ليس مجرد منقار متميز في الشكل، ولكن يجعل هذا المنقار الطائر قادراً على فعل أمور مبهرة به. هذا الحجم الكبير للمنقار يجعل طائر أبو مركوب قادراً على ابتلاع فرائس كبيرة ربما لم تكن تتخيل أنه يمكنه ابتلاعها. والمنقار أيضاً قوياً بشكل لا يتخيل، ولو تخيلت وجود ذلك المنقار مع عضلات الفك القوية جداً لدى ذلك الطائر، سوف تستنتج أن هذا الطائر الذي يبدو للوهلة الأولى بريئاً قادراً على أن يفترس حيوانات لم تكن تتخيل أنه قادراً على افتراسها. إن هذا أشبه بأنك ترى شخصاً نحيفاً ولكن تكتشف أنه قادراً على أكل وجبة ضخمة لا يستطيع أكلها 5 أفراد سوياً، مما سوف يثير الذهول لديك. هذا الطائر قادر على إمساك فريسته بسهولة وتكسير عظامها بمنقاره هذا، ولحسن الحظ أن هذا الطائر لا يهاجم البشر. وجبة هذا الطائر الرئيسية هي السمك، وأحيانا يأكل السحالي أو حتى الطيور الأصغر منه في الحجم. هذا الطائر تم العثور عليه في شرق أفريقيا، وبالتحديد أكثر عند بعض المستنقعات الاستوائية المتواجدة في جنوب السودان وشمال زامبيا. وعلى الرغم من أنه ليس من السهل أن ترى واحدا من تلك الطيور في البرية، ولكن إن فعلت فسوف تحظى بفرصة مشاهدة منظر لطيف للغاية. ولكن لماذا؟ لأن ذلك الطائر يعتاد على الوقوف هادئا وبدون حركة لفترات طويلة من الوقت، وبمجرد أن تقترب منه ستكتشف أن ارتفاعه يبلغ حوالي 50 بوصة، وعرض جناحيه يصل إلى ما يقارب 2.5 متر. إذا كانت لديك فرصة لترى واحدا من هذه الطيور لا تقلق بسبب حجم هذا الطائر، سوف تراه لا محالة. ولكن دعوني أن أناقش معكم تلك الصورة التي عثرت عليها أثناء بحثي في إعداد تلك الحلقة. إن ال5 طيور التي سوف نستعرضها في هذا المقطع هي طيور لقد عرفت أنه تم اكتشافها بسبب بحثنا الذي قمنا به، ولأننا بكل بساطة نعلم بوجودها عن طريق الوثائقيات التي أثبتت وجودها، وكلهم بالنسبة لنا ليسوا طيورا غريبة بدرجة غرابة هذا الطائر. وكما ترى في الصورة فهو بالفعل أغرب ما عثرنا عليه، ولا نعلم الكثير من التفاصيل عنه، وما زلنا نبحث عن معلومات تدلنا عليه أكثر. إذا كنت تعلم شيئا عن هذا الطائر لا تنسى أن تخبرنا ما تعلم عنه في التعليقات. الغريب في هذا الطائر هو أنه كلما دققت في الصورة سوف تلاحظ العديد من الملحوظات الهامة والمميزة. أولا وأهم شيء هو أنه إذا نظرت إلى الطائر ستلاحظ أنه يوجد أعلى أذنيه ريشتين طويلتان يشبهان في شكلهم القرون إلى حد كبير. والشيء المميز الثاني هو أنه يمكن بسهولة ملاحظة وجود 4 أرجل لهذا الطائر، والذي هو شيء غير موجود على حد علمنا بين الطيور عموما. لقد عثرنا على تلك الصورة في أحد المواقع المتخصصة في الطبيعة، وحينما سألنا الشخص صاحب الصورة عن ما هذا الطائر رفض أن يفسر لنا أو أن يدلنا على شيء يخصه. ولكن هل تظن أن هذا الطائر فعلا موجود أم أنها مجرد صورة تم تعديلها لتبدو كذلك؟ لا تنسى أن تخبرنا ماذا ترى حول هذه الصورة في التعليقات. رابعا، الغاقة العاجزة عن الطيران، وهو طائر من فصيلة الغاقيات ولا يتواجد إلا في جزيرتي فرناندينا وإيزابيلا في أرخبيل جالاباغوس. إنه فريد من نوعه لأنه الغاق المعروف الوحيد الذي فقد القدرة على الطيران. يبلغ طوله 89 سنتيمترا. إن هذا الطائر نادرا بشكل كبير جدا. هناك فقط حوالي 1000 طائر فقط متبقي من هذا النوع من الطيور. إن هذا الطائر غريب كما هو
هو واضح في هذا المقطع. فمقارنة طول جناحيه مقارنة مع طيور الغاقلة من نفس فصيلته سيتبين لك كيف أن جناحه قصير بشدة مقارنة بالبقية. وأغرب ما في هذا الطائر هو صوته المنخفض، وأيضا أن جناحه يمثل ثلث الحجم الذي يحتاجه لكي يتمكن من الطيران. إن هذا الطائر قد لا يكون ناجحا في الطيران، ولكنه ناجح في مكان آخر وهو الماء. نعم، لا تتعجب، إن هذا الطائر قادر على اصطياد فرائسه من أعماق المحيط الهادئ بسهولة تامة بسبب قوة أرجله التي تدفعه أسفل الماء. وهناك تفسير لماذا فقد هذا الطائر طول جناحيه. التفسير يقول أن أجداد هذا الطائر قاموا بالترحال لتلك الجزيرة من مدة طويلة جدا من الزمان، وبما أنهم لم يجدوا أي كائنات مفترسة موجودة على تلك الجزيرة، ذلك جعلهم لا يطيرون كثيرا، لأنه وبكل بساطة لا يوجد ما يهددهم ليفعلوا ذلك. وحتى التزاوج يقومون به على الجزيرة ولا يحتاجون إلى الهجرة، إذن فلماذا الطيران؟ فذلك أدى إلى أن الطائر مع مرور الزمن وفي السلالات اللاحقة بدأ في فقد طول جناحيه حتى أصبح كما هو الآن. ثالثا، البغبغاء البومة أو كاكابو، واسمه يعني بغبغاء الليل، وهو طائر مهدد بالانقراض يعيش في نيوزيلندا. لا ينشط هذا البغبغاء عادة إلا في الليل، ويتميز بعدة صفات تجعله فريدا بين كل طيور العالم. فهو البغبغاء الوحيد الذي لا يطير، ويتميز بوزن ثقيل وعمر طويل، فيبلغ متوسط عمره 90 عاما. ويعتقد بعض العلماء أن عدم قدرته على الطيران تتجلى بسبب عدم وجود أخطار تهدده في الطبيعة على جزيرة نيوزيلندا كما في الطائر السابق. ولكن منذ أن قدم البشر إلى الجزيرة وجلبوا معهم القطط والكلاب، ذلك أوجد له كائنات مفترسة تهدده وتصطاده، مما جعله مهددا بالانقراض. ولكن بسبب أن الإعلام قام بتسليط الأضواء على هذا الطائر وكيف أنه مهدد بالانقراض، ذلك أدى إلى محاولة الحفاظ عليه من قبل بعض المنظمات، والتي بالفعل ساهمت في زيادة أعداده من 51 طائر في عام 1995 إلى 149 الآن. ثانيا، طائر الشمسية الذي تم انتظاره طويلا، أو أمبريلا بيرد اختصارا. أظن أنك انتظرت كثيرا في هذا المقطع حتى تصل إلى هذا الطائر، أليس كذلك؟ وأنا لا أمزح بخصوص اسمه، فإن اسمه بالفعل هو طائر الشمسية الذي تم انتظاره طويلا. تم العثور على هذا الطائر في الغابات الرطبة الموجودة بين الإكوادور وكولومبيا. هذا الطائر يمتلك أغرب ما يمكن أن تراه في الطيور، فكما ترى أنه يمتلك لغد طويل جدا أغرب من شكل عرفه أو منقاره. إن هذا اللغد المليء بالريش يبلغ طوله 16 بوصة. لا نعلم لماذا يوجد هذا اللغد الكبير في هذا الطائر، ولكن ربما يكون السبب هو أنه الغرض منه جذب انتباه الكائنات له، لا أحد يعلم. أخبرنا ما رأيك في التعليقات. أولا، فم الضفدع السريلانكي. وسوف نختم حلقة اليوم مع هذا الطائر الغريب جدا، والذي يمتلك منقار أقرب ما يكون لفم الضفدع، ولا يمت بصلة إلى شكل الطيور، ولهذا السبب تمت تسميته بفم الضفدع. إن صديقنا هذا المليء بالريش وصغير الحجم تم العثور عليه في غاتس الشرقية في جنوب الهند وفي سريلانكا. إن هذا الطائر يحب النشاط في الليل ويفضل البقاء في الغابات. إن شكل ريش هذا الطائر قريب جدا إلى شكل أوراق الشجر، وهو يتعمد الاختفاء وسط الأوراق بحيث أنه يضم نفسه على بعضه فيبدو وكأنه لا يوجد شيء هنا على الشجرة. ولهذا الطائر نداء يقوم به كل يوم في المساء. ومن أكثر ما يميز شكل هذا الطائر هو حجم رأسه مقارنة بباقي جسمه. تأمل ذلك وسوف تشعر بالغرابة حقا. إن هذا الطائر من النادر جدا أن تراه في النهار، ولكن يمكن أن تراه أحيانا أثناء موسم التزاوج، والذي يكون من يناير إلى إبريل، ويتغذى هذا الطائر على الحشرات. ولكن كما يبدو لك فإن هذا الطائر من نظراته تشعر وكأنه يشعر بالملل من كل شيء، وهذا أغرب ما فيه بعد شكل منقاره وحجم رأسه الغريب. أخبرونا في التعليقات أي من هذه الطيور شعرتم أنه الأغرب على الإطلاق، وشكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.